صباح الخير. اليوم حبيت أعمل معكم طبق كتير مفضل عندي وهو ورق العنب أو ورق الدوالي. في وصفة اليوم رح أقدم لكم ورق عنب مطبوخ بصلصة البندورة وزيت السمسم اللي بيعطي ورق العنب طعم كتير مميز. أول شي بحتاج لورق عنب، وبما إنه مش موسمه أنا عندي ورق عنب مفرز. استخدمت كيلو إلا ربع، طلعته قبل ما استخدمه من الفريزر بساعة. بخصوص سلق الورق، لو الورق اللي عندك مفرز ممكن تستخدميه على طول وممكن تسلقيه، أما لو الورق فريش فضروري كتير إنك تسلقيه حتى تقدر تلفيه. أنا عادة ما بسلق الورق المفرز، بس للتوضيح في صحن أضفت مي سخنة، بقسم الورق لمجموعات وباخد كل مجموعة وبغمرها في المي لدقايق، ما بطول عليها وبعدين برفعها. بحتاج ل6 أكواب من الرز المصري. أنا هون غسلته منيح ونقعته قبل ما استخدمه بنص ساعة. بضيف له ملعقتين كبار ملح، ملعقة صغيرة كركم، ملعقة صغيرة فلفل أسود، ملعقة صغيرة من البهارات، رشة قرنفل مطحون، وملعقة صغيرة من الزنجبيل. طبعا البهارات بتعتمد على الذوق الشخصي، ممكن تزودوا أو تقللوا الكمية حسب الرغبة. بضيف للرز نص كيلو لحمة مفرومة غسلتها منيح. بعدين بضيف نص كاسة من زيت السمسم أو السيرج ونص كوب زيت نباتي. بخلط المكونات منيح مع بعض، ولو حسيتي إنه الحشوة محتاجة كمان زيت أضيفي الزيت حسب الحاجة. حابة أحكي ملاحظة بخصوص ورق العنب اللي حشوته بتتألف من رز وخضار. هذا النوع من الورق اسمه يالنجي وبيتقدم كمقبلات مش كوجبة رئيسية. باخد ورقة وبوزع حشوة على الطرف السفلي من الورقة، بغطي الحشوة بالأطراف، بعدين بطوي الجوانب عليها وبلفها، بس ما بشد كتير باللف حتى ما تتمزع الورقة خلال الطبخ. لازم تنتبهي إنه توزيع الحشوة في الورق هو اللي بيعطي الشكل النهائي لورق العنب. كل ما وزعت الحشوة بالطول بتطلع الحبة أطول والعكس صحيح. حبيت ألفت النظر على شغلة مهمة في لف الورق. في بعض الأحيان بتكون رسمة الورقة فيها فتحات كبيرة، ولما تلف الورقة الحشوة بتطلع من الجوانب. في هاي الحالة بدك تقربي الأطراف الجانبية على الوسط وتحطي الطرف الوسطاني فوقهم، هيك لما تلف الورقة الحشوة بتتغطى من كل الجوانب وما بتطلع من الورقة. النقطة الثانية اللي حبيت أذكرها للناس اللي بتفضل إنه ورق العنب يكون حجمه صغير بس الورق اللي عندها حجمه كبير، اقسمي تلتين الورقة واحشيها، والقطع الصغيرة الباقية حطيهم على بعض واحشيهم لحال، هيك بتشكلي ورق العنب بالحجم اللي بدك اياه. لو حابة طريقة سريعة للف الورق، ممكن تفردي أكتر من ورقة بنفس الوقت وتوزع عليهم الحشوة وتلفيهم مع بعض. حبيت أذكر ملاحظة سريعة بخصوص الحشوة. لازم تضلك تقلبي الحشوة من الوقت للتاني خلال لف الورق، لأنه الزيت بضل يتجمع في أسفل الصحن. من الإضافات اللي بحب أضيفها مع الورق وطعمها بيكون كتير زاكي هي الكوسة، وخاصة الكوسة البلدي، بس لأنه مش موسمه استخدمت كوسة عادي. ممكن تستغني عنه أو تستخدمي كمية أكبر حسب الرغبة. بغسل الكوسة وبقوره، بعدين في صحن بضيف مي وشوية ملح، بغمر فيها الكوسيات حتى أغسلهم من جوا.
بعد ما غسلت الكوسة بحشيه بنفس الحشوة اللي استخدمتها مع الورق، بعبي تلتين الكوسة وبخلي تلتها فاضي. بجهز الطنجرة اللي بدي استخدمها. أنا هون استخدمت طنجرة ضغط، وبوزع شرايح بندورة في قاعدة الطنجرة. فوقها رح أوزع قطع من اللحمة، إحنا بنسميها قصة. هي بيسكلي عبارة عن قطع من لحم الخروف نسبة الدهن فيها أكبر من نسبة اللحم حتى تعطي دسامة أكتر للطبخة. فوق اللحمة بوزع طبقة من الورق، بعدين بضيف للطنجرة قطع من البندورة. أنا استخدمت بندورة واحدة، ممكن تضيفوا كمية أكبر حسب الرغبة. بوزع باقي كمية الورق اللي عندي والكوسة، بعدين بعبي الطنجرة مي، بس بترك فراغ لمقدار كاستين حتى أضيف صوص البندورة بعدين. ودايما أخد بعين الاعتبار إنه مستوى المي لازم يكون على نفس مستوى الورق. بركب الطنجرة على نار عالية وبتركها حتى تبدأ تغلى. لما تغلى المي في الطنجرة بنقولها على غاز أصغر وبغطيها دون ما أضغطها وبتركها تغلى لمدة نص ساعة. في هاي النص ساعة بحضر صوص البندورة. في طنجرة صغيرة أضفت كاستين مي وبضيف عليهم 5 ملاعق كبيرة من رب البندورة، بخلطهم مع بعض منيح وبنقل الطنجرة على الغاز وبخليها حتى يغلى المزيج لمدة دقيقتين ويصير قوامه كثيف. بضيف صوص البندورة للطنجرة وبضغطها وبترك الورق ينطبخ لمدة نص ساعة. لو انت بتستخدمي طنجرة عادية بتحتاجي من ساعة ونص لساعتين. بعد نص ساعة بطفي الغاز وبترك الطنجرة حتى تبرد شوي، وللاحتياط بمرر عليها مي باردة وبضل فاتحة المي حتى أرفع الصفيرة وما ألاقي أي بخار عم يطلع من الطنجرة. وهيك بكون خلصت. بشوفكم بفيديو تاني. باي باي.